سورة الفیل تفسیر الجلالین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء وسید المرسلین سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومكم وعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال ألم ترى استفهام تعجيب أي يعجب كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. هو محمود أصحابه أبرأ ملك اليمن وجيشه بنى بصنعاء كنيسة ليصرف إليها الحجاج من مكة. فأحدث رجل من بني كنانة فيها ولتخ قبلتها بالأرض اعتقادا بها. فحلف أمرها ليهدمن الكعبة وجاء مكة بجيشه إلى فيان صدبها محمود. فحين توجهوا لهدم الكعبة أرسل الله عليهم ما قصوا في قولهم ألم يجعل أي جعل كيدهم في هدم الكعبة في تضليل خسار وهلاك. وأرسل عليهم طيرا أبابيل جماعات قيل لا واحد له كأساطير وقيل واحده أبول أو أبال أو أبيال كمجول ومفتاح وسكين ترميهم بحجارة من سجيل طين مطبوخ فجعلهم كعصف مأكول كبر كزرع أكلت الدواب وداسته فأفتته أي أهلكهم الله تعالى كل واحد بهجره مكتوب عليه اسمه وهو أكبر من الأقصة وأصغر من الهموسة يخرق البيتة والرجل والفيل ويصل إلى الأرض. وكان هذا عام ولد النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ألم ترى خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم أن النبي لم يشهد تلك الواقعة لأنه هذا قبل ولادته تقريبا 50 يوم
لكن إن الله خاطبه خطابا لمن أن النبي شاهد آثارها وسمع بالتواتر أخبارها وكأنه رآها. وبذلك هذا عند العلماء الرؤية إما رؤية بصرية أو رؤية قلبية بمعنى رؤية علمية. وبذلك ألم تر كيف معنى ألم تعلم يا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ليس هنا رؤية بصرية لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأيضا نفهم قال الله تعالى كيف فعل، ما قال خلق جعل فعل. فأجاب الأسلاف وقالوا خلق استعماله إذا كان في ابتداء الأمر مثلا بداية الشيء، إن في خلق السماوات والأرض. أما جعل يتعلق في كيفيات الأشياء، خلق في ابتداء الأشياء، جعل في كيفيات الأشياء. من كما جعل الظلمات والنور، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. أما فعل هذا بعد الطلب، يعني ما الإنسان يطلب يسأل ما صار بالأصابع الفيل إني بعده فعل، يعني ما فعل الله بأصابع الفيل، قال فعل بأصابع الفيل كذا. وبذلك هذا هو الفرق بين خلق جعل فعل. وأن هذه قصة مشهورة من الأرض لأنه ما وقع مثل هذه القصة قبل. فبذلك لما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه متواتر من أصحاب كثيرة كأنه شاهدها. أما أبرهة واسمه أشرف، أبرهة الأشرف، وأيضا أبرهة لقب لكل من فيه بياض، إذا كان فيه بياض يعني فالأبرهة. وكان نصرانيا، وهذا كان من قبل النجاشي أنه ملك الحبشة، وكان جيش حبشة 60,000. أما ذكر محمد بن إسحاق رحمه الله قال بعض أهل العلم كما جاء عن سيد بن جبير وإكرمة عن ابن عباس، وذكره الواقدي أيضا في كتابه التاريخ أن النجاشي ملك الحبشة اسمه الصحومة، هذا جد النجاشي الذي آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم. لما هاجر أصحاب رسول الله الحبشة جاء كفار قريش وجاءوا بالهدايا إلى ملك الحبشة النجاشي وطالبوا منه هؤلاء عبيد وغلمان وقضى وأنهم فقروا بالنذر، وبذلك نطلب أن ترسلهم معنا إلى مكة. قال أنا لا أحكم حتى أسمع كلام الفريقين. فطلب منهم فيهم جعفر، في عثمان بن عفان. فلما جاءوا عند أبرهة وسلموا عليهم عند النجاشي سلموا عليهم، قال ماذا تقولون في قصة عيسى ابن مريم؟ فقام جعفر فقرأ عليه سورة مريم. لما قرأ القرآن
يبكي النجاشي ثم سأل عن صفات النبي صلى الله عليه وسلم ثم أنه الحمد لله برحمة الله أن أسلم وحسن الإسلام. فهذا هو الذي كان وكيلا من النبي صلى الله عليه وسلم في نكاح حبيبه، فهو آتى المهر من عنده ثم أرسلهم بالإكرام والاحترام وبالهدايا إلى المدينة المنورة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا هو النجاشي أسلم لما أنه مات. إن الله تعالى أخبر نبيه صلى الله عليه وسلم كأنه مات النجاشي، فأمر أصحابه وقال لكم صلوا على أخيكم النجاشي. فصلى رسول الله صلاة الغائب على النجاشي، ما صلى على أحد إلا على النجاشي. فبذلك وقع الخلاف بين الأئمة عند الحنابلة رحمهم الله وعند الشافعي رحمهم الله يجوز صلاة الغائب، لكن عند أبي حنيفة قال لا، قال هذه قصة خاصة ومعجزة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وأيضا ليس عنده واحد الذي يصلي عليه. وإذا قال كم من أصحاب رسول الله استشهدوا وماتوا غزوات ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولذلك قال هذا قال. فهذا هو أصل يعني جد أصل النجاشي الذي آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم، هو الذي بعث أبرهة أميرا على اليمن فأقام به واستقامت له الكلمة هناك. ثم إنه رأى الناس يتجهزون أيام الموسم إلى مكة لحج بيت الله، فحسد العرب على ذلك ثم بنى الكنيسة بصنعاء. وقد ثم بعد بنائه كتب إلى النجاشي إني قد بنيت لك بصنعاء كنيسة لم يبن لملك مثلها ولست منتهيا حتى أصرف إليها حج الأرض. فسمع به شخص اسمه مالك أنه من بني كنانة، فخرج لها ليلا فدخل إليها فقعد فيها ولتق بالأرض بالبراز قبلتها وجوانبها. لما بلغ الخبر إلى مكان من اجترى على هذا قيل لو سعى ذلك رجل من الأرض من أهل ذلك البيت يعني الكعبة. فحلف أبرهة عند ذلك ليسيرن إلى الكعبة أنه يعني حلف على ذلك ثم يهدمها. فكتب إلى النجاشي بخبره سأله أن يبعث إليه بفيله، وكان فيلا يقال له معه، وكان فيلا لم ير مثله أدما وجسما وقوة. فخرج أبرهة من الحبشة إلى مكة، وخرج معه بالأفيال، فسمعت العرب بذلك، فخرج ملك من ملوك اليمن يقال له ذو نفر بمن أطاعه من قومه فقاتله فهزمه أبرهة، وأخذ الله نفر موسكا عنده
فقال يا أيها الملك لا تقتلوه بقائي خير لك من قتله. ثم أنه مشى حتى إذا دنا من بلاد خثعم خرج إليه النفيل بن حبيب الخثعمي في قبيلة خثعم ومن اجتمع من قبائل اليمن فهزمهم فأخذ نفيلا فقال له نفيل أيها الملك لا تقتلني إني دليل بأرض العرب فاستبقى وخرج معه يدله حتى إذا مضى بالطائف خرج إليه مسعود بن مغيث في رجال من بني ثقيف فقال أيها الملك نحن أبيك ليس عندنا خلاف إنما تريد البيت الذي بمكة نحن نبعث معك من يدلك عليه فبعثوا معه أبا رغبا مولى له فخرج حتى إذا كان بالمغمس مات أبو الرغال وهو الذي يرجم قبره. ثم أن أبرهة أمر بالغارة على نعم الناس وجمع الأسود إليه أموال أصحاب العرب وأصاب لعبد المطلب 100 بعير. ثم أن أبرهة أرسل حناطة الحمير إلى أهل مكة وقال له سل عن شريفها ثم أبلغه ما جئنا لقتال أهل مكة إنما جئت لأهدكم هذا البيت فانطلق حتى دخل مكة ولقي عبد المطلب فقال عبد المطلب ما له عندنا قتال وليس لنا قوة أن نقاتله أما إن هذا بيت الله الحرام وبيت إبراهيم وخليل عليه الصلاة والسلام فإن الله يمنعه ويعظمه ويعزمه. ثم أنه عبد المطلب جاء إليه كما ذكر المؤلف رحمه الله تعالى في كتابه بتفاصيلها فطلب منه الإبل فتحير أبرهة وقال أنت تطلب الإبل ولا تمنعني من هدم البيت. قال يا أبرهة إني رب الإبل وأن لهذا البيت رب سيعمل. فأنه أراد وأمر بالذهاب لهدم البيت فأمامهم الفيل المحمود الذي كان قويا جسيما عظيما لم ير مثله فجاء نفيل فتكلم في أذن هذا الفيل قال يا محمود لا تذهب لهدم البيت هذا بيت الله ابرك وبرك جلس ثم يضربونه ضربا شديدا إذا وجهوه إلى اليمن يهرول إذا وجهوه إلى البيت يبكي. وفي هذه الأثناء أن عبد المطلب أنه كان مع أصحابه ذهب فوق الجبال فقال لا نستطيع أن نقابله ثم لما نظر عبد المطلب فقال والله أرى طيرا بيزا ما رأينا لا
هذا قسم جديد الذي جاء أرسل عليه مثل من جانب البحر من جانب جدة. وأن الطير هذا كل الطير معه 3 أحجار، واحد في منقاره وإثنان في رجلاه، وعلى كل حجر اسم مكتوب بهذا الفلان. فكيف إن الله تعالى علم هذه الطيور وما ذلك عند الله بعزيز. وما رأيت قصة الهدهد لما جاء إلى سليمان عليه السلام قال إني جئتك من سبع بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملك. هذا كلام هدهد. هكذا هذا الطير إن الله أرسلهم علمهم إن لا يرمي الحجر إلا من كان اسمه مكتوب عليه. وفي هذا الحجر شدة إذا جاء على ميزة الرجل يدخل من فوق من حتى يخرج من الرجل ويخرج من الفيل حتى إلى الأرض. وكلما أصاب رجل أو حيوان خرج الجدري أول ما كان الجدري في بلاد الأرض. وبذلك إن الله تعالى حفظ بيته كما قال الله تعالى في كتابه ألم يجعل كيدهم. كيد معنى إيصال الذنب بطريقة خفية. وجاء من الفيال من جيد ما كان خفيا. كيف قالوا كيد؟ ألم يجعل كيدهم. كيد مكر على طريقة خفية، لكن أبوها جاء علانية ما فيها كفاية. كما جاء في قصة يوسف إن ربي بكيدهن عليم. وكما جاء في آيات أخرى إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا ومهل للكافرين أمرهم. وأجاب العلماء قال نعم أنه يعني باعتبار ظاهر يريد هدم البيت، أما في قلبه المكر الخفية ماذا؟ كأنه حتى يذهب الحجاج للحج إلى كنيسة الذي بناها. وبذلك هذا كان كيد. فبذلك ألم يجعل معنى جعل معنى بمعنى الماضي يفهم. ألم يجعل كيدهم يعني في هدم الكعبة في تضليل يعني في حصار وهلاك. والله أعلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال المؤلف والمحدث أبي عيسى محمد بن عيسى بن صوت الترمذي رحمه الله في كتابه كتاب الأدب قال باب جاء في كراهية الحرير والديباج. حرير ديباج استدرك هذا ممنوع للرجال ليس ممنوع للنساء. جاء في حديث آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم بيده قطعة من ذهب وقطعة من حرير فقال هذان حرامان على ذكور أمتي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما للنساء أما المؤمنون إن شاء الله يلبسون في الجنة. حتى الله عبد المليك قال حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان قال حدثني مولى أسمع عن ابن عمر رضي الله تعالى وقال سمعت عمر يذكر أن النبي قال من لبس الحرير في الدنيا لم يلبسه في الآخرة. قال بعض لم يدخل في الجنة لمن عنده لو دخل الجنة كلباس من حرير. أجاب قال يدخل الجنة ولكن لا يلبس الحرير. وفي الباب عن علي وحذيفة وأنس وغير واحد وقد ذكرناه في كتاب اللباس. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح. وقد روي من غير وجه عن عمر مولى أسماء بنت أبي بكر الصديق ويكنى أبا عمرو. وقد روى عن وطأ بن أبي رباح بن عمرو دينارا باب حدثنا قتيبة بن سعيد بن أبي مليكة عن المسور بن مخرمة
أن رسولا قسم أقبية جاءت من جانب اليمن فقسم في أصحابه ولم يعط مخرمة شيئا فقال مخرمة يا بني انطلق بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فانطلقت معه قال ادخل فادعه لي فدعوته له فقال النبي صلى الله عليه وسلم وعليه قباء منها من أبيه فقال خبأت لك هذا قال فنظر إليه فقال رضي مخرمة أن فرح وأن رضي بهدية النبي صلى الله عليه وسلم قال أبي سلم هذا حديث ناصر سيد وابن أبي مليكة اسمه عبد الله بن عبيد الله بن مليكة باب ما جاء أن الله تعالى يحب أن يرى أثر نعمته على عبده إذا أن الله أعطاكم نعمة لم ذلك إظهار النعم أما بنعمة ربك فحدث حدثنا الحسن محمد الزعفراني قال حدثنا عفان مسلم قال حدثنا عمار بن قتادة بن شعيب نبي عن جده قال قال رسول الله إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده وفي الباب أن في الأحوص النبي بن حسين بن مسعود قال أبو عيسى هذا حديث حسن باب ما جاء في الخف الأسود يجوز الاستعمال حدثنا حناد قال حدثنا وكيع عن دلهم بن صالح عنه جيد بن عبد الله بن قريش النبي قال النجاشي أهدى إلى النبي صلى الله عليه وسلم خفين أسودين صالجين صالجين معنى سادة ليس عليها نقش فلبسهما ثم توضأ ومسح عليهما قال هذا حديث ناصر إنما بحديث دلهم وقد رواه محمد بن ربيعة عن دلهم والله أعلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى اللهم نبر وجوهنا بنور الإيمان نبر قلوبنا بنور العرفان اللهم ارزقنا علوم الأحاديث والقرآن اللهم امتعنا بأسمائنا وأبصارنا واشرح صدورنا وأحينا بقواتنا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات يا سميع الدعاء يا مصيب الدعوات